بطن بطن كوكي والكوكي بطن. يا الله ما اسألك خلص. ويقولوا كوكي. زوزة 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 ايه زوزة. شو جابوا؟ كوكي؟ شو عم تعملي يا كوكي؟ لا حبيبي. ولك شو عم تعملي يا كوكي؟ انا بفسر لك فهمان غلط، انا بفسر لك. لك لا عم تعملي فيها هيك ليه؟ طيب ليه؟ طول بالك يا خيي، انا بفسر لك. يا خيي لا بدي افهم ليش يا كوكي شو عم تعملي فيي هيك انت؟ طيب ليه؟ حبيبي انا بحبك. عم تدخني يا كوكي؟ عم تدخني؟ طب ليه؟ ولك ليه عم تعملي بهيك؟ ليه بدي افهم، فهميني ليه؟ مش عارفه بكره عندك حفلة؟ عم تدخني لتنزعي صوتك؟ انه ما معه حق انت كمان، انه انت معقول عم تدخني بكره عندك حفلة يعني وصوتك؟ عن جد رح تخربي حياتك انت. ما بتقنع يا خيي، ما بتقنع. عم نفخ. معه حق انت كمان، عشان عم تدخني. اسألك.